Morning، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. Come اميرو، this is اميري، اكيد كلكم تعرفوه من vlogs مال عمان. اليوم Christmas Day بلندن، كل شيء مسدود، ماكو شيء نسوي، فراح نروح كلنا brunch، مثل breakfast عند بيت خالي، وبعدين ما اعرف شنو راح نسوي، بس راح نقضي هذا اليوم ويا العائله. راح اراويكم كل شيء. اي، يعرفوه. تعال عمر. عمر بلندن كاره نفسه من ورا ال shopping، بس اليوم day off لانه ماكو شيء مفتوح، لا restaurants كلهم fully booked، واكيد احنا ما حاجزين. ف anyways I'm gonna spend it ويا العائله. ان شاء الله تتونسون بهذا ال vlog، واكو كوما ناس يحجون يمي لانه كلنا بنفس البيت. Anyways، ان شاء الله تتونسون بهذا ال vlog، واذا حبيتوا لا تنسون تسووا لي like، subscribe و share لل channel مالتي. Yeah، love you guys. Okay، هاي اختي مريم، ما تقبل اصورها لانه كلش awkward على الكاميرا. Hi فاتيمو. Hi guys. I love you. كلش حلو، هم لابسين الالوان مال كريسماس، بس اني ماكو شيء يفوت بيا. هذا لو هذا الاخضر، اخضر. هذا ابن ماريا، ماريا قصدي اموري. هاي الخدود من تبوسوها هيك تخليه جو. هذا حناشي حمزة العبدي. Guys، ما اريد hate comments وليش انتم تحتفلون بالكريسماس وكل هذا. احنا ما نحتفل، بس يعني ماكو شيء نسويه، فراح نسوي اجواء مال الكريسماس، فلا تكرهونا وتسمعونا اشياء مو حلوه. وياي. لندن فارغة بالكريسماس. هاي ال cousin مالتي نور، سيلين ان Interiors. Guys، راح احط لكم ال link مالتها، سووا لها follow. مريم بدا يضبط مالتها الانترنت وكلش منرفزه. اشوف منه. Where's the matches? Where's the matches? Very white wedding. There's so many towers being built. Few just completed. Very nice new developments are super modern. واكيد يعني راح تضرب. Yes, because you can see that all the inscriptions, like the Egyptian hieroglyphs, the way they're carved into the structures is very good quality as well. It's like chiseled in really badly. So cute. Hi guys. Hi guys. مريم. مريم. تعال للولد. انا عبالي هنا راح اقعد. Thank you for the good food. احسن يقطعها لان منظرها ذيك شوي غلط. Maybe one piece and I take. Do you want to do هاخذ لكم صور، مش معي علي. Guys، احنا ميتين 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 من الجوع. مريم راح تموت من الجوع as usual. Bruxelles. Thank you. Oh my God. أنا بعد ما أقدر، راح آخذ. And a bit of this. This piece, I like this piece. Guys، راح تفتحون ال gift. Come on, Zarina, let's open presents. Come on, Jenna, we've got presents for you. Yes! I have a present. Mama! Okay guys, so هسه ال kids راح يفتحون الهدايا مالتهم. شوفوا شلون قاعدين. I want to give it. I want to give it. I want to give it. Okay, who's this for? Okay, wait a minute. يلا Sinan. Okay, first gift for Zain. This one? Yeah. This is for Zain. Don't open it now. Then no. This is for Amir. This is for Amir. This is for Faye. Something. Wow. This is for Safia. Oh! I found Oh, thank you. This is for Stella Bella. Yeah, you need to pull this up. يلا، 1 2. Oh، حمزة فاز. That you settle down, that you found a girl. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I'll be. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Wow. Okay, so هسه راح اسوي coffee لانه ما شربت شاي، كنت ويا ال baby. It's gonna work. Don't you always get that? The woman's It's my new Christmas gift. صدق؟ Guys، كلش حبيت الزينة والميز ورا ما صار dark، لأنه الشموع بينت أكثر. Hi guys، شلونكم؟ So هسه رجعنا، طبعا بدلت لانه من الصبح طالعه، وجبنا اكل لانه صار العشاء وال cousins مالتي كلهم اجوا عندنا، فجبنا شاورما وهسه راح ناكل. Look how much. These three ketchup. Look. These three ketchup. حلو سوا. Thanks حسونة. So البارحة ما قدرت أكمل لكم تصوير، كنت كلش تعبانة، فأكلنا أني وال cousins مالتي وبعدين رأسا نمت. Yeah، كلش كان صراحة يوم طويل. اليوم قعدنا الصبح الساعة 10، هسه رايحين نجيب coffee من يم البيت. المفروض كان نروح ناكل هناك بس ما تعبانة، فراح نجيب ال coffee ونروح هناك. طبعا اليوم أحد، شوفوا ماكو ناس بالشارع. Anyways، فاطمة ومريم وعمر طبعا ما تتخيلون ايش قد يمشون بسرعة، ما أعرف يعني عبالك واحد لاحقهم بعربانة. Anyways، الجو اليوم كلش حلو، شوية مطر بس أحس لندن يلوق لها هذا الجو مال المطر. ف yeah، هسه بدنا نمشي لبرت. كلش احب القهوة مالته، فاخاف مسدود ابكي والله اذا مسدود. مسدود؟ شكله مسدود. هذا هو مسدود. Oh my God. مفتوح. ايوه استعجلنا ومشينا ووصلنا على الفاضي لانه مسدود المكان. يعني رجلي خلاص يعني زي كانه راح على الجيم صار لي 3 ايام لا بس عنده تركضون، عضلات رجلي صارت توجعني والله. اي لا لا ما دا اقدر، كلش كلش دا يمشون سريع. Blink blink. جينا لل station، جينا لل station نشوف اذا اكو. هذا بول مفتوح، هذا المكان مفتوح، اكو هذاك، اكو هذا، هواي اكو اماكن مفتوحة. اسمع بدي اشوف. So جبنا ستاربكس، الجماعة بدهم يروحوا على ال shopping. لا يلا حسونا هسه اشرب على السريع. سافروا كلش هسه الوقت، احنا كلنا طالعين هيك وجهنا. حسونا الفريق. All the same apartment. We are yes, yes. Team. We are coming to play for. Hello. So هسه رايحين نسوي shopping. هذا ال vlog راح يخلص هسه. حبيتوا لا تنسون تسووا لي like، subscribe و share لل channel مالتي. I love you guys so much. I can't wait الى ان انزل الفيديو الجديد.